يا رب إليك صرخت فاستمع لي، أنصت إلى صوت تضرعي. إذ ما صرخت إليك لتستقم صلاتي كبخور قدامك، وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. دع يا رب حافظا لفمي وبابا حصينا لشفتي، ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيمارس الخطايا مع أناس فاعلي الاسم، ولا أشترك في ولائمهم فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني. أما زيت الخاطي فلا يدهن رأسي، لأن صلاتي أيضا ضد رغباتهم الشريرة. ذهل أقوياهم عند الصخرة يسمعون كلمات اللينة، مثل شحم الأرض إن شقوا على الأرض تبددت عظامهم عند الجحيم. لأن عيوننا إليك يا رب، يا رب عليك توكلت فلا تقتلوا نفسي. احفظني من الفخ الذي نصبوه لي، ومن شكوك فاعلي الاسم يسقط الخطاط في شباكهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوز الاسم. هللويا. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمامه توسلي، أبس لديه ضيقي عند فناء روحي مني. وأنت علمت سبلي في الطريق الذي أسلك، أخفوني فخا تأملت عن اليمين وأبصرت، فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني وليس من يسأل عن نفسي. صرخت إليك يا رب وقلت أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء، أنصت إلى طلبتي فإني قد تزللت جدا. نجني من الذين يضطهدونني، لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. سبحي يا نفس الرب، أسبح الرب في حياتي وأردد لإلهي ما دمت حيا. لا تتكلوا على الرؤساء ولا على بني البشر،
الذين ليس عندهم خلاص تخرج روحهم فيعودون إلى ترابهم في ذلك اليوم تهلكوا كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه واتكاله على الرب إلهه الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها الحافظ العدل إلى الظهر الصانع الحكم للمظلومين المعطي الطعام للجياع الرب يحل المأسورين الرب يقيم الساكتين الرب يحكم العميان الرب يحب الصديقين الرب يحفظ الغرباء ويعدد اليتيم والأرملة ويبيض طرق الخطاة يملك الرب إلى الدهر وإلهك يا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا. سبحوا الرب فإن المزمور جيد لإلهنا يلز التسبيح. الرب يبني أورشليم الرب يجمع متفرق إسرائيل الرب يشفي منكسري القلوب ويجبر جميع كسرهم المحصي كسرة الكواكب ولكافتها يعطي أسماء عظيم هو الرب وعظيمة هي قوته ولا إحصاء لفهمه الرب يرفع الودعاء ويذل الخطاة إلى الأرض ابتدئوا للرب بالاعتراف رتلوا لإلهنا بالكسارة الذي يجلل السماء بالغمام الذي يهيئ للأرض المطار الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر ويعطي البهائم طعامها ولفراخ الغربان التي تدعوه لا يؤثر قوة الخيل ولا يصر بساقي الرجل بل يصر الرب بخائفيه وبالرجين رحمته. سبح الرب يا أورشليم سبحي إلهك يا صهيون لأنه قد قوي مغاليك أبوابك وبارك بنيك فيك الذي جعل تقومك في سلام ويشبعك من شحم الحنطة الذي يرسل كلمته إلى الأرض فيسرع قوله عاجلا جدا المعطي الثلج كالصوف المزر الضباب كالرمادي
ويلقي الجليد مثل الفتات قدام وجهه برده من يقوم يرسل كلمته فتزيبه تهب ريحه فتسيل المياه المخبر كلمته ليعقوب وفرائده وأحكامه لإسرائيل لم يصنع هكذا بكل الأمم وأحكامه لم يوضحها له سبحوا الرب تسبيحا جديدا سبح الرب يا كل الأرض سبحوا الرب وباركوا اسمه بشروا من يوم إلى يوم بخلاصه حدثوا في الأمم بمجده وبين جميع الشعوب بعجائبه لأن الرب عظيم هو ومسبح جدا مرهوب على كل الآلهة لأن كل آلهة الأمم شياطين أما الرب فصنع السماوات الجلال والبهاء قدامه الطهر والجمال العظيم في قدسه قدموا للرب يا جميع قبائل الأمم قدموا للرب مجدا وكرامة قدموا للرب مجدا لإسمه احملوا الذبائح وادخلوا دياره اسجدوا للرب في دياره المقدسة فلتتزلزل الأرض كلها من أمام وجهه قولوا بين الأمم أن الرب قد ملك على خشب وأيضا ثبت المسكون فلن تتزعزع يدين الشعوب بالاستقامة فلتفرح السماوات وتبتهج الأرض وليعجل البحر وجميع ملئه تفرح الوديان وكل ما فيها حينئذ يبتهج كل شجر الغام أمام وجه الرب لأنه يأتي ليدين الأرض يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة الرب قد ملك فلتتهللوا الأرض ولتفرحوا الجزائر الكثيرة سحاب وضباب حوله العدل والقضاء قوام كرسيه النار تسبق فتسلك أمامه وبلهيب تحرك أعداء الذين حوله أضاءت بروكه المسكونة
نظرات الأرض فتزلزلت، ذابت الجبال مثل الشمع من قدام وجه الرب، من أمام وجه الرب الأرض كلها. أخبرت السماوات بعدله وعاينت جميع الشعوب مجده، يغزى جميع الساجدين لصنعة الأيدي، المفتخرين بأصنامهم اسجدوا لله يا جميع ملائكته. سمعت صهيون ففرحت وتهللت بنات يهوذا من أجل أحكامك يا رب، لأنك أنت هو الرب العلي على كل الأرض. ارتفعت جدا فوق جميع الآلهة، يا محب الرب أبغض الشر، أن الرب يحفظ نفوسي أبراره وينجيهم من أيدي الخطى. نور أشرق للصديقين وفرحان للمستقيمي القلوب. افرحوا أيها الصديقون بالرب واعترفوا لذكري قدسه. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، لأن الرب قد صنع أعمالا عجيبة. خلصت له يمينه وذراعه القدوس، أعلن الرب خلاصه وكشف قدام الأمم عدله. ذكر رحمته ليعقوب وحقه لبيت إسرائيل. نظرت أقاصي الأرض يا رب جميعا خلاص إلى هنا. هللوا للرب يا كل الأرض، سبحوا وهللوا ورتلوا، رتلوا للرب بالكسارة بالكسارة وصوت المزمار، بأبواك خافقة وصوت بوق القرن. هللوا أمام الرب الملك، فليعجل البحر وكل ملئه، المسكونة وكل الساكنين فيها. تصفق جميع الأنهار، الجبال تبتهج أمام وجه الرب، لأنه أتى ليدين الأرض. يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. هللويا. الرب قد ملك فلترتعد الشعوب، الجالس على الشاروبيم فلتتزلزل الأرض. عظيم هو الرب في صهيون ومتعال على الشعوب، فليعترفوا لاسمه العظيم، لأنه مرهوب وقدوس
وكرامة الملك أن يحب العدل. أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لموطئ قدميه، فإنه قدوس هو. موسى وهارون بين كهنته وصاموئيل بين الذين يدعون باسمه كانوا يدعون الرب فيستجيب لهم. بعمود الغمام كان يكلمهم لأنهم حفظوا شهادته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا، أنت استجبت لهم، صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا في جبله المقدس، فإن الرب إلهنا قدوس. هللويا. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل. اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنم رعيته. ادخلوا أبوابه بالاعتراف وديّاره بالتسابيح. اعترفوا له وباركوا اسمه، فإن الرب صالح هو، أعمال يديه حق وعدل، كل وصاياه صادقة ثابتة إلى دهر الدهور، مصنوعة بالحق والاستقامة. أرسل خلاصا لشعبه، أمر بعهده إلى الأبد، اسمه قدوس ومرهوب، رأس الحكمة مخافة الرب، والفهم صالح لكل من يعمل به، وتسبحته دائما إلى الآباء. للرجل الخائف الرب ويهوي وصاياه جدا، يقوي نسله على جميع الأجيال المستقيمين، يبارك مجد وغنى في بيته، وبره يدوم إلى الأبد. نور أشرق في الظلمة للمستقيمين، رحيم والرب الإله، ورؤوف وبار. صالح هو الرجل الذي
يتراءف ويقرض ويدبر أقواله بالحق، لأنه لا يتزعزع إلى الظهر، ذكر الصديق يدوم إلى الأبد ولا يخشى من خبر السوء. قلبه مستعد متكل على الرب، قلبه ثابت لا يتزعزع حتى يرى بأعدائه، فرق وأعطى المساكين، بره دائم إلى ظهر الدهور، يرتفع قرنه بالمجد، الخاطئ يبصر فيغتاظ، ويصر بأسنانه ويزوم، شهوة الخاطئ تبيد. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب، ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم وفوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا، الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه، الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. هللويا. أحببت أن يسمع الرب صوت تضرعي، لأنه أمال أذنه إلي، فأدعو كل أيامي، لأن أوجاع الموتى اكتنفتني، وشدائد الجحيم أصابتني، ضيقا وحزنا وجدت، وباسم الرب دعوت، يا رب نج نفسي. الرب رحيم وصديق وإلهنا يرحم، الذي يحفظ الأطفال هو الرب، اتضعت فخلصني، ارجعي يا نفسي إلى موضع راحتك، لأن الرب قد أحسن إلي وأنقذ نفسي من الموت وعيني من الدموع ورجلي من الزلال، أرضي الرب أمامه في كورة الأحياء. هللويا.
وأنا اتضعت جدا. أنا كنت في حيرتي أن كل الناس كاذبون، بماذا أكافئ الرب عن كل من أعطاني؟ كاس الخلاص آخذ وباسم الرب أدعوم. أوفيني زوري للرب قدام كل شعبه، كريم أمام الرب موتى قدسيه. يا رب أنا عبدك، أنا عبدك وابن أمتك، قطعت قيودي فلك أسبح ذبيحة التهليل. وباسم الرب أدعو، أوفي للرب نزوري في ديار بيت الرب، قدام كل شعبه في وسط أورشليم.